قرارك من نزل كالغيث، وبد لا تاخذك بالله. لو ما كان انزعوا حتى ذاك، لو ما تلاحقهم وزير الداخلية. مستوى هابط. كل من بكيفه صفت، ماكو صراط وماكو شيء اسمه بعد خط مستقيم، ماكو رادع. خربت وتاهت بحيث الزائد 18 وصلت للصميم. ابليس صافن مندهش بالجاي يصير وقال ما ادري منو البين الرجيم. بكل مكان مطشره وجوه النساء، الخصوصية انتهت، ما عندنا جيب. المرأة كانت قبل من قد الحياء صورة الجنسية ما تكشفها عيب. كل من بكيفه صفت، ماكو صراط وماكو شيء اسمه بعد خط مستقيم وماكو رادع. خربت وتاهت بحيث الزائد 18 وصلت للصميم. ابليس صافن مندهش بالجاي يصير وقال ما ادري منو البين الرجيم. بكل مكان مطشره وجوه النساء، الخصوصية انتهت، ما عندنا جيب. المراة كانت قبل من قد الحياء صوره الجنسية ما تكشفها عيب. هسه هم يطلع لي واحد من هذول يقول لي شعليك انت، كل من عنده راي، هاي حرية شخصية وما يصير. والله من ننعل ابو الحرية هاي. هاي يا حرية اللي تخليني هيك امشي بالشارع ونازع مستحاي. هاي كلها اسبابها اصحاب القرون، المرته من تمشي تقل امشي وراي. ناسنا انغمست ونزلت للحضيض، للاسف سووا سوالف ما تصير. ناسنا انغمست بنص الموبقات وعندنا صارت ازمة كلش بالضمير. صعد الزينين نوح وهيك صار، لو صعد الساقطين ايش كان يصير؟ والى القرار اللي صدر بشأن المحتوى الهابط، قرارك من نزل كالغيث لو ما، قرارك من نزل كالغيث وبد لا تاخذك بالله. لو ما كان انزعوا حتى ذاك، لو ما تلاحقهم وزير الداخلية. انتم الفواكه بدلة النوم وانا البس سهر عيني. بالشارع يلبسن بدلة النوم، لعد شي يلبسن بنوم المسيح.